ازيكم يا شباب. النهارده انا عايز اتكلم عن فيلم كونكليف، فيلم محدش يعرف عنه اي حاجه انا عارف، بس ده فيلم هيكتسح جامد في جوائز الاوسكار، بيست بيكتشر وبيست سيناريو وبيست اكتور وبيست كل حاجه. مين المخرج؟ ادوارد بيرجر، مخرج الماني، ده اللي عمل اول كوايت اون ذا ويسترن فرونت. وعلى فكره كونكليف ما يعتبرش فيلم امريكي، هو امريكي بس هو ايطالي على بريطاني على امريكي على حاجات كتير، لان القصه بتاعته بتدور عن جنسيات مختلفه. اللي خلاني متاكد ان هيكون فيلم حلو هو انه من بطوله رالف فاينز، الراجل اللي عامل دور رهيب في شندلرز ليست، وشفناه السنه اللي قبل اللي فاتت في فيلم ذا مينيو، وعامل دور الشخص الذي لا ينبغي ذكر اسمه. اكتر حاجه عجباني ان الفيلم ميزانيته ضعيفه جدا، 20 مليون دولار، ومع ذلك فيلم على مستوى عالي جدا من الجوده. بيفكرني جدا بفيلم 12 انجري مين، برضه فيلم بيتكلم عن شويه رجال في غرفه مغلقه، ميزانيه صغيره جدا، ومع ذلك طلعوا واحده من اعظم التحف السينمائيه. نفس الكلام ده بالظبط بيحصل في فيلم كونكليف. قصته باختصار بتدور عن الفاتيكان دي هي عبارة عن كنيسة أو تعتبر مدينة أساسا، أو دولة، أصغر دولة في العالم، مستقلة عن الدولة اللي هي فيها واللي هي روما أو إيطاليا. عاملين لنفسهم سور كده بيفصل بينهم وبين روما، بس هي موجودة في روما. يعني تاريخيا هي تعتبر امتداد للإمبراطورية الرومانية بعد ما دخلت الديانة المسيحية على إيد قسطنطين، والحوار ده مساحتها ما كملتش 1 كيلومتر مربع على بعض أساسا، وعدد سكانها 850 نسمة فقط. ما عنديش فكرة هي دولة مستقلة على أساس إيه يعني، بس ماشي. الفاتيكان المفروض يعني إنهم لغتهم الأصلية هي اللغة اللاتينية، بس طبعا اللغة دي انقرضت، ماتت، ما عادش حد بيتكلم بيها. بيتكلموا إيطالي عادي بحكم الأمر الواقع، يعني زي اللغة القبطية كده لما انقرضت في مصر بعد دخول المسلمين، وأصبحت بس تستخدم جوه الكنيسة القبطية أثناء الصلاة، لكن ما حدش بيتكلم بيها في الواقع يعني. والفاتيكان هم عندهم رتبة اسمها الكاردينال، جمعها الكرادلة، ودول كل فترة زمنية بينتخبوا واحد منهم يكون هو البابا اللي بيدير شؤون الفاتيكان لحد ما يموت. ومن هنا بتبدأ قصة الفيلم. بعد وفاة البابا اللي بيحكم الفاتيكان بسبب أزمة قلبية، الكاردينال توماس لورنس مطلوب منه ياخد مسؤولية انتخاب بابا جديد. وبالفعل في مجموعة من المرشحين، وتوماس لورنس مرشح موجود معاهم بالمناسبة، وبيبتدوا عملية الانتخاب والاقتراع والتصويت. وطبعا أكتر واحد هيجمع أكبر عدد من الأصوات هو اللي هيكون البابا الجديد للفاتيكان. عملية الاجتماع السري اللي بيعملوها دي وبيعملوا فيها الانتخابات والتصويت والحاجات دي اسمها كونكليف، أو الاجتماع السري للفاتيكان لاختيار البابا الجديد. ولكن توماس وهو بيحقق ورا كل مرشح من المرشحين اللي موجودين بيلاحظ خبايا وأسرار ومستندات وفضايح جنسية ورشاوي وفساد وعنصرية وحاجات بتخلي المسؤولية اللي على عاتقه مسؤولية صعبة جدا. الفيلم ده بعد ما هتشوفه نظرتك للفاتيكان هتتغير تماما، وخاصة بكمية السجاير اللي بيشربوها دي، مش عارف ازاي. انت ممكن كنت تقول الفاتيكان دول كنيسة مسيحية، ناس غلابة مقضينها صلاة وقداسات ورهبنة ومالهمش في اي حاجة، وناس طيبين خالص. لكن حقيقي الفيلم قدر يوريك قد ايه دي مؤسسة منظمة ليها تأثير قوي على الدول المجاورة، مجموعة من الناس اللي عندهم فن خطابة ومهارات تواصل على مستوى عالي جدا، وعاملين سيستم وعاملين نظام وتعليمات ورتب وهيراركي او سلم اداري، يعني في ترقيات وخبرات، وكل واحد له دور وظيفي خاص بيه. وبالتالي مؤسسة زي دي بكل تأكيد مش هتكون خالية من المشاكل والصراعات والنزاعات والطمع والجشع والعنصرية والحاجات دي. ده كله بيخلي الفيلم اللي بنتفرج عليه ده مش مجرد فيلم ديني او فيلم بيتكلم عن مجموعة مسيحية حاجة كده وثائقية او اخبارية، لا، ده فيلم تشويق، إثارة، دراما. وعشان كده أنا عامل المراجعة دي من غير حرق، لأني مش عايزك تعرف أي حاجة وأنت بتتفرج على الفيلم غير إنه بيتكلم عن انتخابات بين مرشحين، وكل مرشح وراه تاريخ أسود. فيا ترى مين الكويس، مين الشرير، مين اللي هيكسب في الآخر، مين اللي هيعرف يلعب اللعبة صح ويكسب فيها، مين اللي فعلا عاوز البابوية تروح للشخص اللي يستحقها، ومين اللي عاوزها لنفسه من أجل مصلحته الشخصية. كل ده بتشوفه في أفضل صورة سينمائية ب20 مليون دولار بس. السينماتوجرافي في الفيلم ده بيرفكت، كادرات تنفع تبقى وول بيبر، مش بس من ناحيه الالوان والاضاءه والتصوير، لكن من ناحيه الرعب اللي موجود فيها، وقد ايه الناس دي عايشه حياه مريبه جدا. الموسيقى التصويريه من بدايه الفيلم بتعرفك ان في حاجه غلط، في اسرار مستخبيه، في حاجه محتاجين نكشفها عشان نعرف ايه اللي بيحصل بالظبط. موسيقى تصويريه من اجمل ما يمكن، قدرت تعمل توازن بين التشويق والدراما. الفيلم هاد مي هوكد
من اول لحظه لاخر لحظه. ما كنتش متوقع انه هيكون غموض واثاره وتشويق بالشكل ده، كنت حاسه هيبقى عامل زي سيره ذاتيه كده، حاجه انفورماتيف، لكن لا، الفيلم ترفيهي وممتع. اداء طبعا اوسكاري من رالف فاينز، عامل بورتريه لشخصيه الكاردينال بشكل مش طبيعي، برغم الهدوء والرزانه والحكمه اللي عنده، لكن تقدر تشوف تعقيدات وطبقات عميقه في شخصيته زي الغضب ومشاكل الايمان والشك والصراعات النفسيه. لان ما ننساش هو واحد من ضمن المرشحين، برضه هنكون محتاجين نعرف تاريخه ودوافعه واهدافه وطريقه تفكيره. اداء رهيب برضه من باقي الشخصيات لدرجه انهم ممكن ياخدوا فرص كبيره في قائمه افضل ممثل مساعد في الاوسكار. الفيلم عامل توازن حلو قوي بين الترفيه والعظمه. هو فيلم ممتع ومسلي وهيشدك، لكن في كميه اسقاطات ورمزيات سياسيه وتاريخيه، وبرضه يعني مش فيلم سالك قوي، في شويه اجندات وانتقادات غير مباشره، سواء ملف النسويه او ملف الشواذ او ملف الصراع بين الشرق والغرب او ملف اصحاب البشره البيضاء او ملف الاسلام والمسلمين كمان. لا لا لا، الفيلم سابق عصره بشكل غير طبيعي، قصته مش بسيطه على الاطلاق، في قدر رهيب من الطبقات اللي في الغالب مش هتفهمها كلها. انا شخصيا في حاجات وقعت مني وهحتاج اشوف الفيلم مره تانية عشان المها، لكن في المجمل الفيلم اداني تجربه مشاهده ايبك جدا. ومع ذلك ارجع واقول فيلم ارشحه لكل الناس، لان اللي مش هيركز فيه قوي يعني هيستمتع باللعبه السياسيه والصراع على مين ياخد البابويه والكلام ده، لكن اللي هيركز هيشوف كميه اسقاطات جريئه وصادمه وفيها حته كيك كده. لو انت من الفئه اللي الفيلم بينتقدها ممكن يزعلك جامد بصراحه. يعني نصيحتي ليك اتفرج على الفيلم بعقليه متفتحه شويه. معلش، فيلم كونكليف تقييمي ليه 9.5 من 10، بكل تاكيد واحد من افضل واعظم الافلام في سنه 2024. وبس كده، دي كل حاجه كنت عاوز اقولها عن فيلم كونكليف. ما تنسوش بقى اللايك والاشتراك والجرس والحاجات الحلوه دي، وندخل على اللي بعده.